كيف حالك يا عماد؟ آخ خلاص أنا زهقت من هالعيشة في هالبلد، لا في شغل ولا في وظائف، أروح أبيع كلينس على إشارات المرور أحسن لي. يا راجل كل الشباب قاعدين ما فيش شغل في هالبلد، خد لك هالحبة وروق. شو هذا يا عزام؟ قطرمان يا راجل؟ لا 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 لا، خليني على قد الدخان وخلاص. بس جربها وراح تدعيلي، حيبطل فارقة معك حاجة، راح تخليك relax يا راجل. خد بس انت. هات بنجرب. يا عيني هي اجتنا صيدة. وينك من زمان يا راجل؟ والله مشغول. اسمع، بدي من اللي ببالي بالك. والله يا كبير ما بينفع زي كل مرة، لازم تدفع هالمرة. والله هادي بتجيب مبلغ محترم، إذا سرقتها بتفك زنقة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثل الجليس الصالح والجليس السوء كمثل صاحب المسك وكير الحداد، لا يعدمك من صاحب المسك إما تشتريه أو تجد ريحه، وكير الحداد يحرق بدنك أو ثوبك أو تجد منه ريحا خبيثة.